السلام عليكم مشتركاتي، كي راكم يا المربوحات. اليوم وصفه كوريه جديده اسمها دوراكي. راني دخلتها لكم غير وصفات كوريه بصح. شان نطلب منكم الدعم والبارطاج. نجيب لكم هكا الوصفات الكوريه ونحاولوا نحضروها بطريقه جزائريه، نبسطها لكم الى ابعد الحدود غير بالمقادير اللي عندنا ونحضروا الوصفه. تجيبي هذا النوع من الكاطو يسموه ماكسون، تقبطي تقلعي له ديك لا كريم تخليها بجهه وديريه في ساشي افيك ان مارطو دو بوا كيما هذا اللي عندي. تحاولي تكسريه مليح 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 حتى يولي اون بودر بهذه الطريقه اللي راه امامكم. يجي شباب بزاف، نتمنى تجربوه وردوا عليا في لي كومونتير. واللي راه تشوف قناتي لاول مره نقولها ماذا بيك اشتركي في القناه وفعلي الجرس باش تواصلي بمزيد الفيديوهات وراح تدي فايده كبيره باذن الله. راني نجيب لكم كما قلت لكم الوصفات الكوريه ونردها وصفه جزائريه مع بعض التعديلات. تحكمي داك الكاطو ماكسون اللي كاسيناه كيما هكا رديناه اون بودر، نزيدو له شويه سكر كلاصي، وإلا ما عندك سكر كلاصي نورمال ديري غير سكر عادي، زوج مغارف خلطي ميلونجي بيان مع بعضهم كما راكم تشوفي بهذه الطريقه. راح نضيفوا له حبه بيض وشويه لافاني، ونزيدوا له شويه شابلور غير باش العجينه تاعنا تتماسك، ونزيدوا شويه حليب حوالي كاس تاع لاتاي حليب. نخلطوا هذا الميلونج بيان. دون ان ريسيبيون جيبي هذيك لا كريم تاع ماكسون اللي قلعناها، ضيفي لها شويه حليب مركز ولا نسلي ماشي كراميل، نسلي نورمال. خلطي بيان حتى تنفتح هذيك لا كريم. نضيفوا لها شويه شونتيي ماشي بزاف، حوالي غير 2 مغارف ولا 3. نخلطوا هذا الميلونج بيان غير باش تعطينا شغل اون كريم خفيفه كيما راكم تشوفوا راها تبان خفيفه ما شاء الله، خفيفه وبنينه بزاف. نزيدوا لها شويه نواه كوكو 2 مغارف حتى 3. نتحصلوا على هذا الخليط نديروه في الثلاجه باش يتماسك ويشد روحه. من بعد نطيبوا هذاك الخليط اللي وريته لكم شغل دي كريب صغار ونعمروا به هذيك الكريمه. وهذا هو في صحن التقديم، نرشوه بشويه نواه كوكو. هذاك هو عنوان الوصفه باللي هاد لا غوسيت راها محضره بنواه كوكو. نتمنى تكون عجبتكم هاد الوصفه، وما تنسوش تفعيل الجرس والاشتراك في القناه وبارطاجوا الفيديو مع احبابكم وصحابكم، وقارعوا لي في فيديو واحد اخر في القريب العاجل.